وفاة نجم الروك الشهير ديفيد بوي بعد صراع دام لعام ونصف العام مع مرض السرطان. توفي مغني البوب البريطاني ديفيد بوي بعد أن احتفل يوم الجمعة الماضي بعيد ميلاده 69. ونشر خبر وفاة المغني الشهير على صفحتيه الرسميتين في كل من فيسبوك وتويتر، فيما أكدت مصادر أن الفنان توفي وهو محاط بأفراد عائلته. الفنان قد طرح ألبوما غنائي بعنوان بلاك ستار في ظل إشادة من النقاد بأحدث أعماله الفنية بعد مشوار طويل حافل بالإبداع. ديفيد بوي الملقب بحرباء الموسيقى الروك الذي حاز على شهرة كبيرة في السبعينيات باع حوالي 240 مليون نسخة من ألبوماته في جميع أنحاء العالم، وحاز خلال مشواره الفني على العديد من الجوائز الفنية القيمة.